سلام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا كيف ما شفتوا في العنوان غادي نعاود لكم على قصة التعارف ديالي مع راجلي. هذا الفيديو هذا بالضبط كنديرو انا فرحانة حيت بزاف بزاف، vraiment بزاف، تكون شي 50 وحده كتكتب ليا في انستغرام: حطي لينا كيفاش تعرفتي انت وراجلك. خصوصا فاش كنحط شي فيديو بحال هكا انا وياه كتعاودوا تكتبوا ليا نفس الحاجه. واليوم جا هذا النهار، قلت علاش لا اللي ما نديروش، منها انا نخوي قلبي ونعاود ونجمع معكم وانا كنطيب غنتوانس معكم، ومنها حتى نتوما تعرفوا l'histoire كيفاش دايرة. هي l'histoire خفيفة ظريفه، ما كانتش شي حاجة واو، ولكن غادي نعاودها لكم. غندير واحد غراتان بالدجاج. ايوا انا كنعاود لكم وانا كنطيب. مهم، اولا انا وراجلي يعني عشنا واحد l'histoire ديال relation à distance. يعني في البدايات ديالنا انا ما كنت كنعرفو في الحياة الواقعية وهو ما عمرو شافني في الحياة الواقعيه. نقول لكم كيفاش تعرف عليا وكيفاش تعرفت عليه. انا ديك الساعة كنت كن préparer ال bac، كنت ديما كنمشي نبات مع واحد صاحبتي وكنبقاو ن préparer يو ال bac ونحفظو. هي كان عندها مع ال maths اكثر، انا كان عندي مع l'orga وداكشي. مهم، كان شي كيكمل شي، انا تنشرح لها حاجة وهي تتشرح ليا حاجه. ايوا في وقت هذيك la préparation كانت حطات واحد la story انا وياها، وهي هاد صاحبتي هادي كانت déjà جارتهم قديمة حيت هما كانوا déjà عايشين في المغرب و après عاد طلعوا لاوروبا، وقبل ما يطلعوا لاوروبا كانت جارتهم. صافي، هي هذيك كانت حطت story وجاوبه على la story comme quoi شكون هذيك البنت، يعني عجبته. صافي، هي جات قالتها ليا، قلت ليها OK، الا بغى يهضر معايا ماشي مشكل، زعما شنو بغا ويجيني من الاخر. صافي، هي اصلا كانت مطاقياني في انستغرام et tout، ودخل عندي الانستغرام هضر معايا: سلام، ça va، بخير، ديك الهضرة ال basique الاوليه. وهو فاش بدينا كنهضروا يعني هضرنا عادي في الاول وهادي، و après يعني بحال دخل معايا الهضرة directement، زعما الا تفاهمنا وهادي نتزوجوا. يعني من الاول كانت الهضرة باديه بالمعقول وهادي. صافي، بقينا كنهضروا، تنشوف عقليته وهو كذلك تيشوف عقليتي، تفاهمنا. يعني لقينا راسنا عندنا واحد النقط مشتركة بيناتنا بزاف. انا يعني لقيت فيه داك الرجل الحنون، كيف ما صراحة انا راجلي لقيت فيه المواصفات ديال الرجل الاحلام ديالي اللي كنت كنبغي. زعما انا في الراجل حنين، متفهم، ولد الناس، يعني ظريف، سخي. دابا ما يطيحوش ليا دوك المواصفات، ولكن مهم راجلي داير بحال هكا، الله يخليه ليا يا ربي. وهو كذلك لقى فيا داكشي اللي كان كيقلب عليه. صافي، بقينا كنهضروا يعني شهوره بحال هكاك. من بعد فاش بدينا تندخلوا الصح الصحيح، الزواج وداكشي، مشيت انا عاودت لماما، حيت انا ماما راه ماشي غير ام ولا ماما وصافي، ماما راه اختي، صاحبتي، فيها كل شيء. صراحة ماما فيها اي حاجة في هذا الكون كتجسدها ماما، الله يخليها لي يا ربي. كنعتبرها احسن احسن ام في العالم. انا كيقول لي عقلي ما كايناش شي ام بحال ماما، ماما هي الواعره. كلشي تيجي كيجيب ليه الله والديه هما top، mais bon. مشيت عاودت لماما، قلت لها شنو كاين وها شنو كاين. صافي، قالت لي بما ان زعما هادشي عندكم à distance donc ما كاينش مشكل. قالت لي دابا ما نقولوا لباباك حتى شي حاجة حتى تشوفي انت واش غتفاهمي معاه، واش كلشي غيدوز هو هذاك ولا لا. يعني راكم عارفين الاب ماشي غير تنجيو تندخلوا في شي حاجه، خصنا حتى نشوفوا واش داكشي sûr او لا لا. صافي، بقيت مهم انا يعني كنت انا بنيه حسنه، قلت لماما كلشي، وماما بقات متبعة معايا زعما les étapes كاملين. صافي، كنا دوزنا واقيلا شي عامين à distance بحال هكا كنظن، ما عقلتش مزيان، ولكن مهم حنا دوزنا بزاف ديال الوقت وحنا تنهضروا غير في التليفون وهادي. العام اللي غيجي تلاقينا، هضرنا. راكم عارفين فاش تكونوا شي relation à distance تتوليو تتعرفوا على بعضياتكم بزاف د الحوايج، حيت كتقيلوا نهار كامل نتوما تتهضروا غير في التليفون. عاود لي نعاود لك كي داز نهارك. يعني انا كنولي حافظه وحافظه ال système ديالو، حافظه style de vie ديالو كيفاش كيعيش وكل شيء. كانوا مشاكل في الاول بطبيعة الحال. هذه كاين في جميع الاسر، يا اما المغاربة يا اما الكوار. فاش يكون انسان مثلا هو على برا وبنت كاينه في المغرب، automatiquement تتكون ديك الهضره: احقا باغاك على الوراق، باغاك على الوراق. هادشي عادي، راه même هنايا في الكور، يعني مثلا الا بغى يتزوج غير باجنبيه ولا هادي، الوالدين ضروري تيقولوا ليه non، طامعه فيك هادي، واخا تكون هي راه لاباس عليها حتى هي. اولا مثلا انا راه كنت عايشه، شنقول لكم، peut-être كنت عايشه احسن من اللي عايشه في الغربه، حيت هنا واخا هكا كاين stress، الضغط، الجو في بلجيكا كئيب، يعني تتسناي حتى كيجي ديك الربيع، شهر 5 6، عاد باش شوية تتنفسي، ولكن وسط العام كتبقاي مخنوقه، ما قادراش تخرجي، الثلج والبرد، واخا يكونوا هنا بزاف les activités ما عندك فين تمشي. Mais bon، ضروري كانوا دوك المشاكل في الاول، ولكن عادي، انا كنتفهم، راه منا وجبد انا خويا يكون في شي مرتبه ولا هادي، ضروري فاش يبغي يتزوج يكون واحد شوية ديال الشك، واش بصح، واش هادي، ولكن après الله يسهل على كل واحد، راه ماشي غنوقف ليه في طريقه. عاوتاني تيخرجوا لك ناس من الجنب ما تتعرفيهم ما كيعرفوك، كيقول لك اجي نقول لك راني سولت عليها وقالوا لي، كتسمعي واحد القصة انت عمرك سمعتيها حتى على راسك. Mais bon، ماشي مشكل، داكشي كلشي تيفوت، الحمد لله. فاش جا، واخا كانوا دوك المشاكل داكشي كامل، تزوجنا وتزوجنا. تكاتبنا النهار ديال l'anniversaire ديالي، donc فين ما تيجي النهار ديال l'anniversaire ديالي كنتفكر هاد النهار هو اللي تزوجنا فيه. غنقول لكم حنا تعرفنا، نسيت ما قلت لكم واحد النقطه، حنا راه ça fait 3 ans ولا 3 ans et demi بحال هكاك وحنا تنهضروا غير في التليفون، حيت الوقت اللي كان غيجي صافي باش نتخطبوا ونديروا داكشي رسمي، حيت حنا كنا دايرين في الاول، الهبطه الاولى اللي غيهبط غير نتخطبوا، نتعرفوا على les parents بحال هكا، يعني تكون شي حاجة تعارف، شي حاجة رسمية بحال هكا، ويرجع بحالو، نشوفوا عاوتاني comment ça se passe بيناتنا وهادي، عاد نرجعوا نتكاتبوا. ولكن في ديك الوقيته جات كورونا، يعني تسدوا الحدود، وبقينا ديك 3 ans بحال هكا، déjà عامين وحنا تنتعرفوا plus العام اللي كان الحدود مسدودة وهادي. Alors صافي، فاش تحلوا الحدود قررنا نتزوجوا directement، حيت حسينا براسنا اننا تعرفنا على راسنا assez وصافي، يعني عرفتو مزيان وهو عرفني مزيان، دوزنا des problèmes وتجاوزناهم، donc حسينا براسنا قادرين نكملوا مع بعضياتنا. صافي، جا هذاك العام، تزوجنا، تكاتبنا et tout، مشينا سافرنا وكل شيء. عرفتوا، حسيت براسي زربت لكم على القصه، صافي كنحس براسي قربت نسالي، ولكن حنا راه كنا دوزناها بزاف ديال les étapes وبزاف ديال المشاكل وبزاف ديال الاحداث كانوا طرا. انا جيت لخصتها لكم 2 دقائق، hop، صافي سالينا، هذه هي القصه. صافي، قلت لكم فاش تكاتبنا ورجع et tout، راكم عارفين les relations à distance صعاب بزاف. انا الصراحة كنعذر اي واحد كيعيش شي relation à distance، حيت اولا ما تيكونش التفاهم. ماشي دابا مثلا قدامي، حدايا حدا، عارفني شنو كندير، عارف كل شيء، ماشي بحال شي حاجه، ماشي بحال وانا بعيدة عليه. فاش يكونوا دوك les relations à distance، المهم ما غيحس بيا غير اللي عايش هاد الشيء هذا، هو اللي غيعرفني علاش تنهضر. تيكونوا مشاكل، الغيرة تتكون زايده، الشك تيكون كثار. صافي، دوزنا دوك المشاكل بالزوين وبالخايب ديالها، وصلت مرحلة اللي خاصو يصايب ليا الوراق باش نطلع لعندو. كانت هذيك هي احسن حاجة كنا كنتسناوها، يعني enfin ما غيبقاوش هاد المشاكل بيناتنا، حيت حنا ديما كنا كنشوفوا فاش تنقارنوا، يعني فاش تيجي عندي وتنكونوا حدا بعضياتنا وعايشين مع بعضياتنا ديك الشهر بحال هكاك، تلقاو واحد الفرق كبير ما بين وهو بعيد عليا، يعني بعيد، تيكونوا ديما المشاكل، الشك، فين غادا، فين جايه، علاش ما جاوبتينيش في الوقت الفلاني، علاش هادي، فهمتي؟ ديما تتكون واحد السبه علاش غتخاصموا. ولكن فاش تكون مباشره، انا حداه، عارفني. Parfois انا التليفون راه ماشي ديما حدايا، ماشي ديما فيه الصوت، يعني بعض المرات راه ما نديرش attention، ماشي بحال فاش يكون حدايا، راه واخا ما نجاوبوش كاع راه انا حداه، تيشوف فيا، عارفني اش كندير، عارفني كلشي. المهم، جات مرحلة الوراق واللي تكرفست فيها بزاف صراحه. انا الصراحة ولكن واخا تكرفصت راه دوزت غير النص من العذاب اللي كان خاصني ندوز، حيت بابا وقف معايا في الوراق. بابا اصلا الله يخليه ليا حتى هو صراحة في هادشي د الوراق انا ما كنت كنعرف حتى شي حاجة تنشير عليكم، ما كنت كنعرف حتى شي حاجة في الوراق. même انا la carte nationale مشيت غير باش نبصم، نحط هادي هنا. قلت لكم انا même la carte nationale بابا هو اللي كان دفع ليا كلشي، يعني مهم مولفه في حياتي بابا هو اللي تيتكلف ليا بالوراق في كلشي. ايوا جات هاد المرحلة اللي خاصني انا نعتمد فيها على راسي ونوض نجري على الوراق، surtout انا مزيوده في تطوان وساكنه في تيفلت، يعني شوفوا ليا ال décalage déjà واحد الا بغيتي تمشي في الكار واحد 5 ديال السوايع، يعني وراقيه l'origine خاصني نخرجهم من تما. كنت دار ليا بابا بعدا النص ديال الوراق قادهم ليا وشي حوايج كيخصني نكون انا vraiment رسمية في تطوان. كنمشي كنقاد الوراق الاولين تنصدق خاصني نعاودهم، لا انت حكا مزيوده في تطوان هاد الوراق اللي خرجتي هنا ما غيصلحوا ليكش. عاوتاني تنشد الكار تنمشي لتطوان، مرة تنطلع للرباط نشد ال train. مهم تكرفست واحد تكرفيصه، ولكن الحمد لله عندي la famille في تطوان حتى هما وقفوا معايا يسروا ليا الامور، خرجوا ليا داكشي vite fait. مهم انا راه تنعاود لكم هادشي la vie en rose، ما تنعاودش لكم شنو الوسط كانوا المشاكل، بنادم تيدخل نينا نينا نينا، ما عندنا لاش نطرقوا ليه وما غيفيدنا في حتى شي حاجة. كنعاود لكم غير الجانب الزوين والجانب اللي ما غنادي فيه حتى شي واحد. صافي صايبنا الوراق دفعتهم في كازا، مشيت عاوتاني كازا. هذوك الايام عرفتوا واحد التكرفيصه، سير لتطوان رجع الرباط طلع لكازا هبط، لا هاد الورقة خاصك لا هادي لا ما نعرف شنو. مهم واحد التكرفيصه، خصوصا انا ما مولفاش، انا ما كبراش كاع في وسط هاد الشيء. انا بابا كان كيصايب ليا كلشي، ما كنتش كنعرف كاع هاد الروينه والبلبله حتى تحطيت امام امر الواقع، خاصني نوض ونعتمد على راسي. لكن الحمد لله واخا كان بابا في جنبي كيوصلني فين ما كان يجيبني. مهم الحمد لله والشكر لله. صايبت الوراق ما صايب بعدا شحال كنا كنأجلو في ال rendez-vous، فاش يوصل ال rendez-vous تلقى راسي انا ما واجداش هذوك الوراق اللي خاصني نجمعهم، وحده فيهم تتصدق عاوتاني لا انت حيتاش مزيوده في تطوان خاصك تجيبي هاد الورقة من تطوان. ايوا تنصدق عاوتاني طالعه لتطوان، بدل ال rendez-vous حيت فاش طلعي لتطوان ما غيوجدوش لك الورقة vite fait، خاص l'apostille légalisation traduction وداكشي سير على واحد السيمانة والخسارة د الفلوس. mais ماشي مشكل الحمد لله فاش وجدت ال dossier ودفعته. بقى ديك 9 شهور، non هي normalement تيقول لك من 9 شهور حتى ل 11 شهر، ولكن انا 7 شهور خرج ليا الحمد لله، خرجت ليا الفيزا. ايوا عرفتي الفرحة ديال الفيزا فاش تتخرج ليك، يعني تتقولي الحمد لله هذه هي النهاية ديال المشاكل بيني وبين راجلي، حيت les relations à distance تيكونوا دوك المشاكل ديال البعد ضروري. ايوا فاش خرجت ليا الفيزا ديك الساعة سبحان الله بقوة ما كنت انا تنتسنى الفيزا، بقوة ما شدتني واحد الخلعة اللي تيقول لي راجلي اجي نقطع لك البي صافي السيمانة الجاية تجي، جاتني واحد الخلعة سبحان الله في شكل كنقول لا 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 خلي حتى الشهر الجاي حتى لهادي. تنحس براسي مضغوطه، ولكن انا هذيك الشيء هو اللي كنت كنتسناه من شحال هادي، حيت جاتني صعيبة كيفاش صافي يعني ما بقاش حدا والديا، وانا vraiment قريبه بزاف الوالدية تنحماق عليهم، ويعني جاتني في شكل كيفاش غندير نت adapta في هذيك الحياة الجديده. المهم ديك الساعة راجلي كان كيتسناني بفارغ الصبر، وانا واخا هكاك انا باغا vraiment باغا نمشي نتجمع انا وراجلي ونبداو زعما حياتنا comme il faut، ما نبقاوش بعاد على بعضياتنا. و même temps كان يعني بحال تحطيت بين نارين، كنقول كيفاش غندير نعيش حياتي وماما بعيدة عليا، وماما vraiment كانت ma meilleure amie وصاحبتي واختي وفيها كلشي اللي شنقول لكم. المهم راه غنبكي ولكن ما عندي ما ندير. المهم ما علينا. صافي. كنت فرحانة وكنت déprimée نفرق والديا، ولكن فاش وصلت هنايا صراحة صافي نساني راجلي في كل شيء، والحمد لله. فاش جيت حداه تاكدت ان vraiment هذا هو الراجل اللي كنت كنقلب عليه، ونعم الرجل والله. اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، ولكن انا راجلي كنحسبه اطيب خلق الله. يعني شنو نقول لكم، كيعاملني زوين، متفاهمه انا وياه. ضروري كيكونوا مشاكل، ولكن ما كايناش شي علاقة زوجيه ما فيهاش المشاكل، ولكن يعني مشاكل تنتفاهموا عليهم au final. الحمد لله كلشي دابا حاليا غادي بيناتنا مزيان. عندنا بنيته الله يخليها لنا تتحمق، وهي اللي زادت زينت لينا حياتنا وزادت عطاتنا واحد الطاقة زوينة في الدار وواحد ال vibe زوين بزاف. يا ربي تحفظها وتحفظ جميع وليدات الناس وصافي. oui، دابا الحمد لله عايشين حياتنا، وشي ناس راه باقيين تيقولوا راني باغية على الوراق وتيتسناوني نبان على حقيقتي. ضحكه معكم، ما علينا. كنظن ساليت لكم l'histoire، وانا باقي ما ساليتش الطياب حيت كنهضر اكثر من اللي تنخدم يدي. هادشي اللي كان في هاد la vidéo، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساونيش ب les likes و les commentaires، هكا تشجعوني نتوانس معكم اكثر ونتعاود معكم اكثر. انا الصراحة تنتعاود مع البنات بزاف في انستغرام، يعني عندي la communauté في انستغرام اكثر تيتعاودوا معايا، تنصحوني فاش نصور شي حاجه. ها هو الانستغرام ديالي غنخلي لكم هنا، دخلوا عندي الانستغرام، ولا بغيتو شي حاجة نديرها في les vidéos، شي سؤال، شي حاجة بحال هكا، كتبوا لي في انستغرام، انا تنجاوب كلشي، تنهضر مع البنات، كنستافد منهم بزاف ديال الحوايج. وهذا ما كان، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي. بسلامه.